اخوان، صباح الخير عليكم. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد، سلعه مليحه، اللهم بارك. اليوم السبت عاوتاني، سلعه جديدة وثمن جديد. اخوان، كاين واحد الميرنا اليوم، الميرنا friture مليحه، ميرنا رقيقه. ميرنا الاخوان 60 درهم، ميرنا المليح ديال الميرنا 60 درهم. كاينه السانديه، عشاق السانديه، عشاق المليح، سانديه 70 درهم والمليح. سانديه ديال المقيله، اللهم بارك، كتجي بنينه هذه في المقله. كاين الدبدوب، عشاق الدبدوب، الدبدوب المليح ديال الدبدوب، الدبدوب اليوم 75 درهم. شي واحد الجديعه، اللهم بارك، هذه قربه غليظه، الجدعه 75 درهم والمليح. الجديعه ديال commande ديال مولاها، الله يسهل عليه. هذا دبيديبات المليح ديال لاباطيش، المليح ديال لاباطيش، المليح تبارك الله، لاباطيش 30 درهم، المليح ديال لاباطيش، لاباطيش غليظة تبارك الله اليوم زوينه. كاين الشرغو، عشاق الشرغو، الشرغو المليح ديال الشرغو، اللهم بارك، الشرغو اليوم 60 درهم المليح. شرغو غليظ تبارك الله، moyen، ماشي غليظ بزاف ولكن moyen. المهم الشرغو مليح 60 درهم. انا محبوبة الجماهير المليح، هذه كحيله، المليح ديال كحيله، اناناس ديال اللب ديال الماكله، اللهم بارك، 25 درهم، المليح ديال الاناناس ب 25 درهم. كاينه الراية، الراية 45 درهم الاخوان، رايه مليحة تبارك الله ب 45 درهم. شوف شو الراية، خيرات مولانا، اللهم بارك، رايه مليحة خيرات. شوف تبارك الله المليح. كروفيت اليوم راه صبح اليوم شوية الثمن فيها الاخوان، راه جبنا عا صنيديق واحد، ما قدرناش نجيبو كثر. قمرون اليوم راه 90 درهم، قمرون غليظ تبارك الله المليح وراه 90 درهم الاخوان، وفي واحد البركة قليله، الله يجعل البركة. بغينا ندوزو به الحوت. كاين الباسامان، الباسامان 35 درهم، المليح ديال الباسامان، اللهم بارك. شوف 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 الباسامان كي داير، المليح ديال الباسامان. مرحبا والف مرحبا الاخوان. الباسامان كي دايرة، شوف تبارك الله، شوف شوف، اللهم بارك، الخير، الله يسهل عليكم بصحتكم وراحتكم. والله الاخوان كنتقاتلوا لكم باش نجيبوا لكم هاد السلعة، ولكن الغالب الله، بغينا لكم الرخاء ولكن ما كرهناش. هاد الخير اللي كاين الله يجعل البركة. كاين البصمان، كاين الدبدوب، كاين الراية، كاين الكروفيت غليظ، كاين الشرغو، كاين لاباطيش، الله يجعل البركة. ومرحبا الاخوان في سوق الكويتات الرباط عند الاخ بدر والاخ صديق، تحياتي لكم والله يسهل علينا وعليكم وعلى الجميع ان شاء الله. تحياتي لكم.